أبو عبيدة عامر بن عبد الله بن الجراح الفهري القرشي، وأحد العشرة المبشرين بالجنة، من السابقين الأولين إلى الإسلام. لقبه النبي صلى الله عليه وسلم بأمين الأمة، حيث قال: إن لكل أمة أمينا، وإن أمين هذه الأمة أبو عبيدة بن الجراح. وقال له أبو بكر الصديق يوم سقيفة بني ساعدة: قد رضيت لكم أحد هذين الرجلين، عمر بن الخطاب وأبا عبيدة بن الجراح. أسلم أبو عبيدة في مرحلة مبكرة من الدعوة الإسلامية، وهاجر إلى الحبشة ثم إلى المدينة المنورة، وشهد مع النبي صلى الله عليه وسلم غزوة بدر والمشاهد كلها، وكان من الذين ثبتوا في ميدان المعركة عندما بوغت المسلمون بهجوم المشركين يوم أحد. وفي عهد أبي بكر الصديق كان أبو عبيدة أحد القادة الأربعة الذين عينهم أبو بكر لفتح بلاد الشام. ثم أمر أبو بكر خالد بن الوليد أن يسير من العراق إلى الشام لقيادة الجيوش الإسلامية فيها. فلما ولي عمر بن الخطاب الخلافة عزل خالد بن الوليد واستعمل أبا عبيدة، فقال خالد: ولي عليكم أمين هذه الأمة. وقد نجح أبو عبيدة في فتح دمشق وغيرها من مدن الشام وقراها. وتوفي أبو عبيدة بسبب طاعون عمواس في غور الأردن، ودفن فيه. هو عامر بن عبد الله بن الجراح بن هلال بن وهيب بن ضبة بن الحارث بن فهر بن مالك، ويقفون في نسبته عند فهر فيقولون الفهري، وقيل إن فهر هو قريش وأول من تلقب بقريش. وقد اشتهر بكنيته والنسبة إلى جده، فيقال أبو عبيدة بن الجراح. وهو يجتمع مع النبي صلى الله عليه وسلم عند فهر بن مالك. النبي صلى الله عليه وسلم من أولاد غالب بن فهر، وأبو عبيدة من أولاد الحارث بن فهر. أبوه عبد الله بن الجراح لا يعرف، ولم يذكر إلا في قصته مع ابنه أبي عبيدة يوم بدر. وفي كتب الأنساب اضطراب في سوق نسب أبي عبيدة. قال ابن حجر في الإصابة: أبو عبيدة بن الجراح مشهور بكنيته وبالنسبة إلى جده، ومنهم من لم يذكر بين عامر والجراح عبد الله، وبذلك جزم مصعب الزبيري في نسب قريش، والأكثر على إثباته. أمه أميمة بنت غنم بن جابر. وفي جمهرة أنساب العرب لابن حزم الأندلسي أميمة بنت عثمان بن جابر بن عبد العزى بن عامر بن عميرة. ونقل ابن حجر عن خليفة أن أم أبي عبيدة أدركت الإسلام وأسلمت. ولم تذكر المصادر التاريخية شيئا عن نشاط أبي عبيدة في الجاهلية، فبدأ تاريخ حياته يوم إسلامه. ونقل ابن هشام وغيره أنه أسلم قبل أن يدخل رسول الله صلى الله عليه وسلم دار الأرقم بن أبي الأرقم. لا يعرف ترتيب أبي عبيدة بين السابقين إلى الإسلام، ولكن ابن هشام في السيرة ذكره في عصبة أسلمت بعد 8 نفر سبقوا إلى الإسلام. والأرجح أنهم لم يسلموا في يوم واحد، بل أسلموا متفرقين في أيام، وكان ترتيبهم بأجمعهم بعد 8 السابقين وقبل من ذكر بعدهم. ويعد أبو عبيدة من السابقين الأولين إلى الإسلام، فهو ممن التقاهم النبي صلى الله عليه وسلم في دار الأرقم قبل أن يبلغ المسلمون 40 رجلا، وهو صاحب النبي صلى الله عليه وسلم من أول الدعوة، وحفظ القرآن منذ تباشير فجره الأولى، وأودي في سبيل الله فصبر. ونقل ابن سعد أنه هاجر إلى أرض الحبشة الهجرة الثانية في رواية محمد بن إسحاق ومحمد بن عمر،
ولم يذكره موسى بن عقبة. وقال الذهبي: إن كان هاجر إلى الحبشة فإنه لم يطل بها اللبث. هاجر أبو عبيدة من مكة إلى المدينة المنورة، فنزل على كلثوم بن الهدم الأوسي. وبعد وصول النبي صلى الله عليه وسلم إلى دار الهجرة آخى بين المهاجرين والأنصار. وقد روى مسلم في الصحيح أن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم آخى بين أبي عبيدة بن الجراح وبين أبي طلحة زيد بن سهل بن الأسود الخزرجي. ونقل ابن سعد في الطبقات أن رسول الله صلى الله عليه وسلم آخى بين أبي عبيدة بن الجراح وسالم مولى أبي حذيفة. وقيل أن رسول الله صلى الله عليه وسلم آخى بين أبي عبيدة وبين سعد بن معاذ.